الطباخة الصغيرة. الفيديو ديال اليوم يكون عبارة على تاكوس منزلي سهل وسريع التحضير بمقادير اللي بسيطة. كنتمنى يعجبكم بزاف الفيديو. خليكم مع المقادير. غادي نحتاجو 2 ديال زلايف ديال الدقيق ما يعادل 500 غرام، 4 ملاعق زيت نباتية، ملعقة صغيرة من نشا مايزينا، ساشية الخميرة بيكنج باودر، رشة ملح، وملعقة كبيرة زبدة. غادي نخلطوا كاع هاد المقادير بالماء دافي وخليكم مع الفيديو. في إناء وضعت كاع المقادير، غادي نخلطهم شويه وغادي نزيد عليهم الماء. صافي غادي نبداو نضيفو في الماء شويه بشويه. غادي نكمل حتى تجمع لي العجينه وتلاقاو. صافي دابا جمعت العجينه ودلكتها شي شويه، هي ما كتحتاج انها تسلك بزاف. دابا غادي نخليها تخمر واحد 10 دقائق، غادي نغطيها ومن بعد نتلاقاو. صافي رجعت لكم بعد 15 دقيقة، حيت من بعد 10 دقائق لقيتها مازال ما طلعت ليا، فخليتها 15 دقيقة. نتوما شحال ما بغيتو خليوها، لكن من بعد 10 دقائق طالعه لكم فصافي دوزو قسموها. دابا غادي نبدا نقسم فيها. صافي قسمتهم ل10 ديال الكويرات متساويين. غادي نخليهم دابا يرتاحوا، غادي نغطيوهم ومن بعد غادي ندوزو باش نطلقوهم ونطيبوهم. دابا غادي نبداو نصايبو في الحشوه. انا غادي نستعمل في الحشوه غير البصله والصدر ديال الدجاج. هنا في مقلاة وضعت الصدر ديال الدجاج اللي مقطع بهذه الطريقه هذه. غادي نشعل عليه النار وغادي نزيد عليه شويه ديال الزيت النباتيه، شويه ديال القزبر يابس، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه، وغادي نضيف شويه ديال الزبده. وغادي نحركو الكل جيدا بمعلقه خشبيه. هنايا الدجاج بدا كيطيب. غادي نوجدوا الكريمه، غادي نجيبوا كاس ديال الحليب، غادي نزيدوا معاه معلقه كبيره ديال النشا وشويه ديال الابزار. دابا غادي نحطوا هاد الكريمه هادي فوق الدجاج، وضعته هنايا في المقلاة وبديت كنحركو، غنخليوه حتى يعقد ويشد مع لادنت. ملي كيعقد وكيرجع هكا صافي كنطفيولو. انا طفيتلو، غادي نخليوه جانبا وغادي نطيبو دابا البصله غنشحروها. كيف ما سبق لي وذكرت غادي نشحرو دابا البصله. درت هنايا 2 ديال البصلات وبديت كنشحر فيهم، درت معاهم شويه ديال الزيت نباتيه والزبده والتوابل اللي هما الابزار والقزبر يابس وشويه ديال الملحه. دابا غادي نسرحوا العجينه. درت هنايا شويه ديال الطحين في سطح العمل وغادي نبداو نسرحوها، خاصها تجي دائريه. خاصها تجي رقيقه.
مزيان. كتجي على هذا الشكل هذا ودائريه. هانتوما شوفوا السمك ديالها رقيقه. صافي غادي نطيبوها ومن بعد غادي نسالي كاع الكميه. غنديروها في المقلاة نخليوها حتى تبقى شي شويه وراها نقلبوها. صافي قلبتها. ملي كتشوفوا انها تنفخات من الفوق كتقلبوها. دابا هذه تحمرات اللي بقات غير الجهه التحتانيه تحمر. صافي غادي نكمل كاع الكميه ونتلاقاو فاش غادي نعمروهم. دابا غادي نحضروا الصلصه اللي كندهنوا بها طاكوس. غادي نخلطوا مايونيز مع الكيتشب وغادي نزيدوا معاهم شويه ديال الحار. دابا غادي نخلطوهم مزيان. درت كميه اللي قليله خاصني نزيد. صافي الصلصه راها ولات واجده. دابا غادي نبداو باش نعمرو العجين ديالنا. هنايا عندنا صدر الدجاج اللي غادي نحتاجوه والصلصه اللي وجدتها معكم. وصايبت ايضا الفريت، الفرماج والبصله. دابا غادي نبداو نعمرو. غادي نحطو شويه ديال الصلصه شويه ديال الفريت. انا قطعته على هذا الشكل هذا حيت كيجي زوين. نتوما يمكنكم تقطعوه على اي شكل بغيتو. شويه ديال البصله والصدر ديال الدجاج. واخيرا غنضيفو فرماج. صافي غادي نسدو تاكوس على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل هذا حتى نكمل باقي الكمية.
راني شاعله النار، غادي ندهنوهم بشويه ديال الزبده. ضروري اننا ندهنوهم باش ما يتحرقوا ليناش. بالنسبه للفران يقدروا يجيكم قاصحين، ولا انا ما عرفتش، ما عمري ما جربتهم في الفران، فمن الاحسن لكم انكم طيبوهم في المقله كيف ما كتشوفوا. دابا راني شاعله النار، خصني نقلبهم باش ما يتحرقوليش. نسالي هادي ونقلبهم، غادي نقلبوهم وندهنوهم من الجهه الاخرى. يمكن لكم غير تدهنوا المقلاة فقط، انا بغيت انني ندهنهم هما براسهم حسن. فاللي عنده بانيني فهو غادي يقلي غير في البانيني، غادي يديرهم في البانيني وصافي. نخليهم شي شويه من التحت يتحمروا، عاد غادي نقلبوهم. صافي دابا دهنتهم مزيان من الفوق ومن التحت. نقلبوهم غادي نضغطوا عليهم باش يشدوا، باش تحت ما يبقاوش محلولين بحال هكا، خصهم يتسدوا. نقلبوا الاخرين نضغطوا عليهم. فشفت بعض الوصفات كيديروهم في الشوايه. انا جربت هذيك الطريقه ولكن كاع ما صدقت معايا، كاع ما كيشدوا عادي بحال اللي كاع ما درتي لهم والو، فكنفضل في المقلاة وما يكون حتى شي حاجه. صافي غادي نقلبوهم. يبقاو غير شي شويه ونطفيو عليهم. صافي نتلاقاو في التقديم ديالهم. صافي ساليت الطياب ديال التاكوس. هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو محمرين وزوينين. هانتوما هنا نقطعهم معكم، كيجيو عامرين هكا زوينين.
صافي هذه هي الوصفة ديال اليوم. ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.